تسمى كنتوا تكذبوا علينا مين تقولوا لنا بلعنا الحدود على جال الزطلة. حقيقة الأمر ما كان لا زطلة لا والو. تبعوني مليح شا غادي نقول وسجلوا هاد الهضرة. الحدود انغلقت، الجزائر غلقت الحدود باش المواطنين الجزائريين ما يدخلوش المغرب ويشوفوا التطور والإنجازات تاع المغرب، parce que كان المواطنين يبدو يدخلوا للمغرب ويبدو يشوفوا الإنجازات نتاع كازا، ويبدو يشوفوا محطة القطار تاع رابا، ويبدو يشوفوا المطار تاع طنجة، ويبدو يشوفوا الطرقان كي نقيين والنظام، قسما بالله العلي العظيم بالك واحد 70% من الجزائريين غادي يقعدوا في المغرب ما يولوش الجزائر، وهذيك 30% اللي تبقى غادي يكرهوا الحكومة تاعهم الجزائرية. تطور كبير لحقاته المغرب، هذه هي السبة اللي خلت الجزائر تغلق الحدود، parce que عندهم فوبيا المغرب، عندهم une phobie، عندهم مركب نقص، un complexe d'infériorité. زعما كيفاش حنا عندنا البترول والغاز والدنيا والثروات وما تطورناش، parce que هادوك دراهم البترول كاع كلاهم بن بطوش والزعامة تاعهم في بوليزاريو. بصح المغرب ما عنده والو وتطور. دروك لو كان الجزائريين يبدو يدخلوا غادي يشوفوا التطور تاع المغرب، غادي يدوروا، ils vont révolter، يثورون على ال système تاعهم. قال تسمى سنوات وسنوات وانتم تقولوا لنا هذا المغرب فقر وجوع وجهل والناس ترقد برا ما لاقيش تاكل. الشعب الجزائري لو كان يفتحوا له الحدود سوف يثور على الحكومة نتاعه. هذه هي السبب الوحيد رانا نقولوا اللي خلت الحكومة الجزائرية تغلق الحدود. صدقوني ونقولها لكم من هذا المنبر، ما كان لا زطلة ولا حتى حاجة، هذيك غير سبة يقول لك زطلة. رانا مبلعين كل شيء دروك، ما كان لا اللي راهي بكري كاع نقولوا حنايا كانت هكا شوية هكا تفلت هاك وهاك، mais دروك مع تبون غلق الجوي، غلق الاخر، الحدود، ال mur، الحيط، ça y est دروك ما كان لا اللي يدخل لا يخرج. هيا فهموني هاد الزطله مي راها تجي دروك، هيا يا اللي كنتو تقولوا الزطله راها تدخل من المغرب، تما كيفاش راهي عندنا الزطله دروك؟ وراه عندنا اكثر من اللي كانت. انا في حومتي كاين خمسة يبيعوا، هذه غير حومتي كاين خمسة يبيعوا، تروح الحومه الاخرى تلقى 10 يبيعوا، تروح حنا عندنا في كل حومه تلقى 20 واحد يبيع، ومش يبيع طرف ولا يدخلك للدار بالكواله، بالكواله تاع الزطله. هيا الزطله مي راهي تدخل، هذه يقولها لك غير السبه، زعما المغرب تدخلنا منها الزطله، وكي قالها تبون الباب اللي يجي منك منها الريح بلعه واستريح، زعما راهي تدخل من تما الزطله، هيا نبلعوه ما كان لا زطله لا والو. الباب اللي تجيني منها الثورة سداه واستريح، normalement يكون صريح، قال سمعي بلعنا الحدود parce que غادي الجزائريين لو كان يروحوا غادي يديروا la différence، غادي يبداو يديروا الفرق بين المغرب وبلادهم، غادي يشوفوا باللي المغرب تطور. وكي نقول لك تطور تطور، ناس راها تروح غير touriste وراها دير des vidéos، راها تجي مخلوعه. راحت وحده انايا ذاك النهار في ال live دايرة هكا live، هي جزائرية تاعنا والله لا نسيت اسمها، كانت في مراكش قاعدة دايرت لنا فيديو توري في مراكش كي دايرة. اقسم لك بالله العلي العظيم تحسب روحك راك في لوس انجلوس، تحسب روحك راك في لوس انجلوس. وكانت تنتحل الحدود، ça y est نقولوا الحدود انتحلت ويبدو الجزائريين يدخلوا افواجا افواجا، غادي يبدو يروحوا بالكيران ب les taxis، يبدو يروحوا باللواطه ويبدو يشوفوا هكا. Ça y est غادي النعناع ينودوه في الصليعه تاع تبون. انا نهضر الحقيقة، انا بيضة بيضة حمراء حمراء، انا يا عارف الجزائر. وين وصلت وعارف المغرب وين وصل. عندي ربعة تاع les chaînes تاع المغرب في داري في وهران وين نسكن انا، عندي 2M، عندي المغربية. على بالك ندير حصص رسمية، عمري في حياتي ما شفتهم هضروا على الجزائر. بصح كي ندير انا les chaînes تاوعنا تاع l'Algérie وكل شيء، نلقى 95% من les sujets de discussion تاعهم غير على المغرب. هنا يبان الضعف، من هذه تعرف la différence، الضعف.